بدكم تقصوا الشعرات؟ اول شيء من وين جايين؟ من كندا. من كندا يا عيني، من كندا يا عيني. قد ايه بدنا نقص؟ شو؟ من كل عقلكم قص لكم هو شعراتكم كلهم ويروحوا هيك؟ لا هالقد بدكم تقصوا؟ شو؟ نطرنا كثير، طولناهم لنمشي لعند الي. سمعتي الماما شو قالت؟ طولتوهم لحتى انا اقص لكم هن وتغيروا ال look، وتغيروا ال look. يلا العيون. Let's roll. Let's roll.